مرحبا guys، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم الفيديو راح يكون عن التحديث الجديد اللي هو الطابق الثالث من المستشفى. هيك فورا فورا نزل. كتير متحمسة. Yes، شوف شوف، oh my God، حماس مليون. Okay، وهلا صرنا بالطابق الثالث. Wow، هاي ما راح اشوفها هلا، راح اخليها مفاجأة. خليلي خليلي، شوفوا هاي عربانة جديدة. شوفوا الإما أحلى، قصدي تاخد ما أحلى. شو هاي تكبسة عم تجي كني cute. تواليت أو يعني حمام. خليلي كثير cute. أنا بنات، بس انتو ما تفهموا علي ايش يعني خليلي يعني. Wow، كثير بجنن. نورة. نعم. أشوف الماما هناك. هاي أختي الصغيرة. بس هي والله العربان شكله غريب. حلو والله، حلو كثير حلو. بدي بابا هذا. Cute والله، كثير بجنن وكثير رح يساعدوني بالتصوير. ايش هذا؟ تعالوا نجرب نحط المرة هيك فيه. Wow، تعالوا شوف الحركات. طب هاي هي هيك. العب أنا. العب. Wow، وهلا عم تبكي من الفرحة، بس ليش؟ اليوم مرحبا guys، اليوم مرحبا guys. مرحبا guys. Wow. ما هذا واقعي كتير حلو. تعالوا نشوف ولا هاي الحركة cute، كل شي cute. هون لما بطلع البوبو من بطنه، ما أعرف يعني بيكون كتير وسخ. هون بنظفوه هيك، بنجيب بنحطه هون. هون ما أعرف. تغير له الحفوضة تبعيته. يلا شو سيروم كتير حلو، كتير حلو cute، كل شي كتير حلو cute. Wow، طب بس كيف رح نخليها يعني طالع انه في بوبو؟ لحظة، الهدايا، هدايا وينه وينه هدايا؟ خليلي. وينه وينه؟ كيف بدي اشوفها؟ من وين؟ أحلى، بدي اخذها هاي اول. أحلى هون cute. شوف هاي هون. طب الأول ولك أنا نسيت الهدايا يا غزولة. انت. Oh my God، شوف شوف شوف، يا أحلى والله، حلوين. هذا حلو. طيب راح أرجع بس اللون. هذا أحلى من هذا. طيب شوفي هاي حلوة كتير كتير حلوة. نورة. نعم، هاي كتير حلوة. هو هذا الشعر الأصلي هيك هذا. طيب بس في شي كأنه غلط. لا. طيب لازم خلينا نرجع شعر شخصيتي شخصيتي شخصيتي. ممكن أعمل تسريحة جديدة للأم. الأم بس ممكن أنا عليك نورة. نعم. غير. شو رأيكم؟ شو أخلي هيك أحلى ولا هيك؟ انتوا اكتبوا بالتعليقات لأنه الصراحة أنا كتير محتارة وما بدي أعمل على كيفي يعني. شوفوا بابا هذا، شوفوا. كان الفيديو يا رب يكون عجبكم، لا تنسوا ال like والاشتراك و bye.